السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم خوكم نبيل المكناسي من الديار الفرنسية مدينة طونو ليبان. تحياتي للجميع. ديما نخرج معكم غادي نشارك معكم واحد الخريجة نمشيو نشوفو واحد الشاطو دغيباي اللي معروف بلي فين ديالو. ومن هذا ندورو واحد الدويرة هنايا حدا لو لاك دو ليمون، واحد الدويرة نشوفو نوريكم الاجواء. دابا راه الدنيا مشمشة، voilà soleil, c'est vraiment beau aujourd'hui. Voilà, هذا c'est la piscine municipale. Voilà, c'est la piscine municipale تاع طونو ليبان. من بعد ملي كانوا نكونوا ماشيين للشاطون ندوزو على لا بيسين ونوريكم شويه لا بيسين. هنا لي بتي زوا. بون خوتي دابا نديكم تشوفوا شويه لا باش نشوف الشاطو دغيباي هذاك اللي وريت لكم. هذا سي لا بيسين مونيسيبال. ها سي لي كونديسيون، سا سي بور بون دي تيكي. فوالا هذا الدخوله ديالو دابا راه مسدود، الصيف عاد كيحل. نوريه لكم من الجهه الاخرى. خصنا نتمشاو شويه باش نشوفوا هذاك الشاطو ديال غيباي، فيه واحد المنظر زواون. يعني واحد الشاطو اللي عنده واحد يعني من قديم، شاطو من قريب من الحرب العالميه الاولى ولا الثانيه. بون هذا سي لا بيسين. هذا هو لا بيسين، هادي خلاص الطريق داغيغ لا بيسين. هذا الباركينغ كاين كيكاريو الناس في الصيف كيكون الدنيا عامرة. سا سي لا بيسين. سا سي لا بيسين. هذاك سي لي بلونجوار ملاه. فوالا نوريلكم الجهة الأخرى. نوريلكم الجهة الأخرى. هادو كاع اللي كاينين الفوق هادوك لي ميزون كلهم سي دي ميزون سيكوندير. لا بلوبار ديال لي فيلا كيكونوا مسدودين حتى للصيف، عاد كيجيو ماليهم عاد كتكون هنا لاكتيفيتي في الصيف. وهذا سي لا بيسين. نوريكم لا بيسين. Voilà, ça c'est la piscine, les plongeoires. تكون الدنيا زواونه هنايا في الصيف، فيه القهوه، فيه هذا تيديروا لي زاكتيفيتي، كيديروا لي زاكتيفيتي في الصيف، كيديروا فيه لي سواغي تو واون. ومن بعد نديكم تشوفوا هذاك
من بعد نتيكم تشوفوا هذاك الشاطو اللي قلت لكم. فوالا فوالا ça c'est la piscine. la piscine راه يبان لكم مزيان ولا ما يبان لكمش مزيان. وهذه الطريق ديال لا كورنيش. ان فيت هاد الطريق فاش كاين اللي كتهبط ديريكتومون للبور فين كاين لي زاكتيفيتي فين صورتكم هذاك النهار. وهذا خلاص سي لا بيسين. هذا سي لا بيسين فيه واحد غروند اسباس فيرت وفيه لي باسان من التحت وفيه اون بارتي نتاع لي باسان وفيه اون بارتي نتاع لو لاك اللي بغيهم في اللاك ولا اللي بغيهم في لا بيسين. فوالا وهذه كل هذا التيران تاع لا بيسين. هذا سي لا بيسين مينيسيبال. هذا راه يبان لكم مزيان من هنايا نورمالمون. فوالا وي كبير تبارك الله. شاد كاع المساحه كامله كيديروا فيها لي سواغي فيها القهوي فيها. جاي في لا ناتور حدا اللاك جاي لاصق على اللاك جايك على لاصق على اللاك هنايا. منظر زوون. فوالا هذا سي لا بيسين مينيسيبال. دابا نديكم تشوفوا هذاك الشاطو اللي هضرنا عليه شاطو دغيباي. شوفوا شويه ديال لا ناتور تشاركوا معنا هاد الخريجه هادي. كتشوفوا معنا هذه كلها غادا كلها هذه فين كاين لا بيسين كلها غادا دي بلاج حتى لا سويس لاصقه على لا سويس كلها دي بلاج. ان فيت هاد البلاصه هذه كلها بلاصه سياحيه وفيها بزاف ديال لي مونيمون بزاف ديال لي شاتو بزاف ديال لي يا دي شاتو اللي في ديجا كاين بزاف ديال لي شاتو اللي سون ريكوني باغ اليونسكو اي تو. وكاين دي شاتو اللي بحال هذا الشاتو اللي غادي نمشيو نشوفوه دابا. هذا سميتو الشاتو دغيباي. هذا مازال شاتو كيدير غير كيديروا معروف بليفين. الوغ نشوفوه. انا كتعجبني شويه لا ناتور نمشيو نشوفوها شويه. فوالا سا سي السونتر فيل لابا لي مونتان اي تو. وحنا قربنا له كوبي لا روت دو لوت كوتي. تحياتي لخوتنا وتحياتي للجميع وتحياتي لليوتيوبرز كاملين من كنسه واحد بواحد. ونتمنى من الله ان جميع اليوتيوبرز يتفاهموا بعضياتهم ويديروا شي حاجه اللي مزيانه ويقيلونا من داك القيل والقال. والانسان راه من دو غيان يدير محتوى ديالو غير يكون محتوى زويون يبين لنا غير الشجر بين لنا غير الطرقان بين لنا الطبيعه بين لنا جو نسي با بين الناس اللي ما عندهاش. اليوم باش الانسان يبقى يدير شي محتويات ديال المهم لا اله الا الله محمد رسول الله. خوتي كنتمنى من الله ان هاد البروجي هادي تكون عجباتكم و انا بغيت نوريكم شويه الطبيعه. اليوم راه النهار شويه مشمش غدا عندنا الشتا. alors j'ai profité pour sortir un petit peu ندير لكم un petit vidéo et tout شويه de la nature. هادو سي دي باركينغ هادو ملي كيكون لابيسين محلول كيغاريو هنا لي فواتور. alors le château elle est là le château. alors هذا هو الشاطو نتاع غيباي. هذا الشاطو نتاع غيباي معروف قديم راه كيديروا له دابا لا رينوفاسيون. فوالا كيديروا له لا رينوفاسيون. غندوزو حدا باش نشوفوا ديك الطبيعه اللي حدا ديال ليفين وداك الشيء. هنا باش مزيانه لا ريجيون هادي لا هوت سافا فيها بزاف ديال لا ناتور دي مونتان فيها لي ستاسيون دي سكي فيها بزاف ديال لي اكتيفيتي. لا واحد بغا يدير لي روندوني كاين بزاف ديال يعني بزاف ديال لي بيس ديال هذا بوغ فيغ روندوني ولا فوالا
On va couper la route, pardon, merci. Voilà. الطريقة هذه كلها لا كورنيش، الواحد اللي بغى يتمشى ومازال عاد من التحت عاوتاني اللي بغى يهبط للتحت هكا يتمشى شويه هكا جوسكا هما كاينه واحد شي با كومبيان كيلومتر. دونك الواحد يتمشى في الصيف كتكون عامره الدنيا هنايا ليزاكتيفيتي بزاف ديال لي فاكونسيي. وهذاك سي لا مونتان، روغاردي لا مونتان ديال لا نيج. سبحان الله العظيم هنايا الحل سخون. ريغاردي لا نيج في لا مونتان اللي قلت لكم كاين لي ستاسيون دو سكي هادو سي لي لا هود سافوا، جبال الألب، لي زالب. هذيك اللي كتبنا راه كاين اللي 2000 à 1800 1500 d'altitude. هادي منظر جميل سبحان الله العظيم. وهذا سي الشاطو اللي هضرت لكم عليه، هذا هو الشاطو، هذا هو شاطو دو غيباي. نوريكم لي فين اللي فيه، معروف بلي فين. هنا شات تبارك الله واحد المساحه طويله، واحد المساحه شات طويله. دابا ما كاينش لي فين، الوغ جوست ريغاردي سكيا. فوالا فوالا وفويي ان تي بو كيما كتشوفوا معايا. معروف هنايا بلي فين ديالو. دابا ما كاينش، ملي كتكون الدنيا خضراء وهذا تيكون هنا العنب باغتو. هنايا العنب كيما شفتوا معايا خوتي. هذا واحد الشاطو عنده قديم بزاف من الحرب العالميه الثانيه، ولا معروف بلي فين ديالو. هذا هو الشاطو دو غيباي، مدينه طونو في فرنسا. هادي لي فين شحال طويله ليه، راه غادا حتى ليه. انا ما كتشوفوا معنا خوتنا تبارك الله على مساحه فيه. غادا حتى اللي راه موا شبا كومبيان، راه موا شبا كومبيان ديكتار اللي غادا للجهه الاخرى. هذا هو شاطو دو غيباي، هذا هو لي شاطو ici en France. Voilà. طبيعة لا ناتور. تمنى من الله انها تعجبكم هاد الخريجه هادي خوتي. ما كاين ما يدار، جي سورتي ان بتي بو. حنا عندنا لو كوفر فو ا 18h. الوغ il reste pas grand chose. خرجنا نضربوا واحد الدويره، نشموا شويه د الهواء ونشاركوا مع خوتنا هاد لا فيديو هذا. نتمنى من الله انه يعجبكم. فوالا الشاطو دو غيباي كما كتشوفوا من الجهه الاخرى من لهنا. هذا واحد الشاطو قديم، هذا دو لا دوزيام غير مونديال. regardez les vignes là qu'il y a dedans كلهم العنب. فوالا جبال الألب. فوالا خوتي تمشاو معايا شويه. On va rentrer à la maison tranquillement. Bientôt c'est l'heure de rentrer à la maison. En fait c'est le confinement, normalement couvre-feu, pas le confinement mais le couvre-feu en fait à 18h. فوالا خوتنا ضربنا بكم دويره. نتمنى من الله ان تكون عجبتكم هاد شويه ديال الطبيعه اللي وريتكم. Là on va rentrer à la maison et en même temps je veux passer نوري لخوتنا en même temps الطريق. حنا على الطريق ديال لا موسكي ديالنا، لا موسكي وين يصليو خوتنا المغاربه والاخوه المسلمين كاملين جميعا بمدينه طونو لي بان. et après on va rentrer à la maison tranquillement. فوالا نوريكم دابا هنايا هما الناس راه كيدخلوا باش يمشيو يشوفوا كيتسارى بوست بيفينيتو.
فوالا هذا كله عنب، كله دي فين. هذا لا شوفوا كومبيان ديكتار. بون هذا الشاتو ديال شاتو د غيباي، ça s'appelle le château de غيباي. هذا معروف بلي فين، يديروا فيه لي فين بحال شكل بوردو بحال شكل فوالا. لو فان دو غيباي كيديروا الفان بلون، يديروا له الوغ فوالا كو. هانتوما خوتي فوالا. on va le prendre par ici encore une fois. فوالا كما كتشوفوا خوتي معنا هذا هو شاتو د غيباي، معروف بلي فين ديالو. فوالا فوالا واحلى احلى تحيه للناس ديال مكناس، واحلى تحيه كاع اليوتيوبرز واحد الناس مكناس، واحلى تحيه للمغاربه كاملين من طنجه حتى للقويره. ونتمنى من الله انه خوتنا المغاربه اليوتيوبرز كاملين يتعاونوا ويتضامنوا على كلمه الحق، ويغيروا لنا المنكر في هذا الفساد اللي ولا، وهاد التفاهات اللي ولات في اليوتيوب. نتمنى من الله انه كل واحد يخدم على شي محتوى زويون، وبينوا لنا شي حاجه اللي مزيانه. اللي ما عنده ما يدير يمشي بين الطبيعه، يمشي بين الناس اللي ما عندهاش. خرجوا ديروا الخير، بينوا الشباب، علموا الشباب، وعيوا الدراري، وريوا الشباب. قاعدوا لي زونسيان اللي تيقول لك انا وانا، ويبقى يهضروا لنا على التفاهات. ديجا كما يقول لك صدقه في المقربين. علموا ولاد حومتكم، وعلموهم الاداب، وعلموهم شنو يدار وشنو اللي ما يدارش، ديال الهضره المعقول، ماشي تيكلاشي شي. الله يهدي ما خلق. فوالا خوتي هذا هو ليفين. فوالا حنا قربنا ندخلو ل سونتر فيل. On sera attendre ici, non? Oui. Ouais, parce que on va rester là. Non, non, c'est pas. بون خوتي حنا قربنا للمسجد، المسجد ديال خوتنا المغاربه فين كيصلوا، خوتنا المغاربه وخوتنا المسلمين جميعا. هذا هو المسجد كما كتشوفوا. حنا قربنا له. تبارك الله على خوتنا. تحياتي للجميع، تحياتي لافامي، وتحياتي لكاع الناس اللي كيتبعونا، وتحياتي للمغاربه كاملين، وخاصه الناس د مكناس، المدينه ديالي مكناس، واحد من مكناس ولا قفاد المواس كما تيقولوا خوتنا. فوالا قربنا. هذا هما لي بوس ديالنا، لي بوس ديال لا ريجيون. واحلى تحيه لخويا دريس المرابط،
وخويا جاكا وخويا مروان، واحلى تحيه واحلى تحيه واحلى تحيه لبابا احمد وخويا حميد، واحلى تحيه لليوتيوبرز كاملين ديال مكناس واحد. ونتمنى من الله انه يكون كلشي بخير وعلى خير، وجيسبر كو كاع اليوتيوبرز كاملين تعاونوا على شي حاجه اللي مزيانه. ايوا خوتنا تعاونوا على البر والتقوى يا خوتنا، خليونا شويه من الهبال وشويه ديال هذا الحماق اللي ولينا كنشوفه في اليوتيوب. ايوا لا اله الا الله. لا اله الا الله محمد رسول الله. الله يدير الشتاء والخير. خوتي هذا هو المسجد، هذا هو المسجد كما كتشوفوا، ها هو اللي فيه الشابيطو. هذا هو المسجد ديال خوتنا فين كيصليو. وهذوك هما الجبال الفوق، هذوك الجبال فين كيديروا لي سكي، لي ستاسيون دي سكي. والله العظيم تو بلون. نتمنى من الله ان التصويره هذه تكون عجباتكم خوتي، وتحيه للجميع، تحيه للمغاربه كاملين من طنجه القويره. تحياتي لكم من عند خوكم المكناسي ديال الفرنسيه بمدينه طونو لي بان. نتمنى من الله ان كلشي يكون فرحان، ونتمنى لكل واحد مسيره موفقه ان شاء الله في الحياه ديالو، وداكشي اللي كاع تيتمناوه في الحياه ديالهم كلشي الله يوفقهم. خوتي السلام عليكم، ونتمنى من الله انه كلشي يكون بخير، والسلام عليكم خوتي ورحمه الله تعالى وبركاته. فيف لو ماروك.